كل شيء حوالينا حيكون ذكي، food tech، سيارات الطائرة، الروبوتات حيصيروا في حياتنا شيء طبيعي. This is the future. المستقبل لا ينتظر. اليوم ممكن تدفع بوشك. خلصنا، كل اللي عليك تسويه انك تخرج. خلصت. سين، الليلة 6 بتوقيت بغداد على MBC العراق وشاهد. رمضان يجمعنا.